انت هون عندك ثلاث طلبات مفوضية. نعم. ما هيك؟ واحدة باسم مرتك فاطين. نعم. واحدة باسم مرتك شو اسمها، صباح؟ صباح. صباح. وحدة باسم المرة الثالثة، المرة الثالثة أمتى تجوزتها؟ من 3 سنين. من 3 سنين. شو اسمها المرة الثالثة؟ اسماء. اسماء؟ اسماء محمد محمد. أسماء كانت مسجلة عند أهلها قبل؟ ايه. ايه؟ مسجلة. يعني أنت هلا بتقبض على 3 نسوان من الأمم المتحدة. نعم. من المفوضية. نعم. عندك 16 ولد؟ نعم. طيب أنت بلبنان بعد ما جيت تجوزت مرة ثالثة؟ نعم. وبرضه عم تقبض عليها؟ إيه، كانت مرفوضة، هلا يمكن الشهر هذا مشروع. ايه، قد ايه بتاخذ شهرية؟ هلا كلهم انا قاعدين بخيام، كل وحده بخيمة النسوان بيقبضوا لحالهم ولا. ايه. انا المرة هاي بتقبض لحالها هي وابنها. ايه. انا بقبض، بيعطوني، انا مسجل مع مرة فاطمة يعني. ايه. ما انا لكم بقبض مليون هلا و100 يمكن. ايه، كلهم عندك هون مؤيد انا بتقبضوا 16 مليون و500. نعم. قديش بيقبضوا المجموع كلهم؟ قول. 16 مليون و500 بتقبضهم انت. نعم. والمدارس والهودي على حساب مين؟ حساب الأمم. على حساب الأمم المدارس، نعم. والطبابة على حساب الأمم. نعم. جوا الصرف الصحي على حساب الأمم. نعم بالضبط. والمي بتجيكم من الأمم. نعم. وكروتة التغذية، بطاقات التغذية. نعم. يعني أنت هلا شو بدك تنقل من مطرح لمطرح؟ عم تنقل 3 خيام من مشروع زراعي لمشروع زراعي. بالضبط. وعم تشتغلوا بالزراعة. والله شغل، بتعرف انت الوضع يعني. بس يكون في موسم زراعي عم تشتغلوا. اكيد بنشتغل. شو اللي انت بيمنعك تروح على سوريا؟ بمعنى ما في شغل هنيك، ما في شيء، ما بموت من الجوع يعني. انت في شيء مشكلة مع النظام؟ انا ما عندي مشكلة، لا. ما عندك مشكلة، لا. انت يعني اذا عايز استخراجات بتجيبه من سوريا. ايه اذا هذه عم تروح على سوريا شيء؟ لا لا ما رحت ابدا؟ ما رحت ابدا. لا عائلتك ولا حدا؟ ولا حدا راح. مين بيجيب لك اخراج القرد؟ ما جبت انا، ما عم. معك سيارة؟ لا. معك موتوسيكل؟ موتوسيكل ايه. سجلها؟ لا. كيف لا؟ بدون تسجيل؟ ايه، حط هلا حط راح عند واحد قال لي النافعة مسكرة ما بعرف شو. معك دفتر سواقة؟ لا. لا لبناني ولا سوري؟ لا لا ما معي. طيب ليش تجوزت الثالثة؟ هلا في عندي مشاكل، أنا ما تجوزتك كثرة مصاري او شيء، في عندي مشاكل مع هذولك ما نتفق. ايه. هربت من المشاكل. تجوزت للثالثة وحساب الأمة وجابوا لك خيمة وجابوا لك شوادر وحمام وجورة صحية وكل شيء. نعم. اخ يلا قول الله. ما في شيء بيمسك على شيء، عرفت كيف؟ شو الشيء اللي بيمشي على شيء؟ شو وقت بتتجوز ثلاث نسوان يا زلمة؟ إذا أنت ثلاث نسوان بالضبط. هلا هذوليك يعني الثالثة بعد ما تجي على لبنان وتخلف منها، والثاني كمان جوزتها أنت؟ هلا هذوليك كل ما باخذ وحده ما لي حظ، نوع مطب مشاكل. شو ما لك حظ؟ ما كل وحده جاب نهرب من المشكلة، المشكلة 16 ولد عندك يا زلمة. ايه بالضبط. سجلهم بسوريا الاولاد؟ ايه مسجلين، بس في صغير هذا ما مسجل. بدك تسجله؟ اكيد بدي اسجله. انت من وين بالضبط بسوريا؟ انا من حمص. من حمص. منك من الرقة ودير الزور. لا لا. عندك مشكلة انت بالنظام من اي ضيعة؟ ما عندي مشكلة مع حدا انا بنوب. بضيعتك في شيء تهديد في شيء؟ هلا حارسنا ما في حدا، مهجرة كلها، في مهجر في ضرب. يعني إذا هونيك أمنوا لك أكلك وشربك وشغلك ترجع سوريا؟ أكيد بنرجع، ليش لا؟ طيب.